بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب. الفقرة الثامنة، الماء الطهور. عاوزك تعرف عن الماء الطهور 3 حاجات: تعريفه وحكمه ومثاله. تعريفه وحكمه ومثاله. تعريفه: ما هو الماء الطهور؟ ما هو الماء الطهور الذي يرفع الحدث ويزيل الخبث؟ هو الباقي على أصل خلقته. يبقى ماء كما خلقه الله عز وجل، هذا اسمه ماء طهور، أو الطاهر في نفسه المطهر لغيره. يبقى الماء الطهور في نفسه طاهر ليس نجسا، وعلاوة على ذلك أنه يطهر غيره، يرفع حدث الإنسان سواء كان هذا الحدث أصغر أو أكبر. يبقى هو الباقي على أصل خلقته أو الطاهر في نفسه المطهر لغيره. حكم هذا الماء: حكمه حكم الماء الطهور، حكمه يرفع الحدث. يبقى الإنسان يجوز أن يتوضأ به ويجوز للإنسان أن يغتسل به، فإذا توضأ الإنسان به رفع حدثه الأصغر، وإذا اغتسل به الإنسان رفع حدثه الأكبر. يبقى حكمه يرفع الحدث ويزيل الخبث. لو أن إنسانا غسل النجاسة من على يده زالت النجاسة، غسل النجاسة من على ثوبه زالت النجاسة، غسل النجاسة من الأرض أو البقعة زالت النجاسة. يبقى حكمه يرفع الحدث ويزيل الخبث. طيب مثاله: طبعا الماء الطهور كثير جدا، يكفيك أن تعلم أن الماء الذي ينزل من الحنفية من الصنبور ماء طهور، لكن مثاله مثلا ماء البحار ماء طهور، ماء الأنهار، ماء الآبار، ماء العيون، ماء المطر، كل هذه ماء طهور كما خلقه الله عز وجل. فهذا هو الماء الطهور. فما هو الماء الطاهر؟ هذا بإذن الله عز وجل في فقرة آتية.